Bonjour mes élèves du 4e année primaire, j'espère que vous allez bien et bienvenue sur cette nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui, Inch'Allah, nous allons traiter la page 92 de votre programme du 4e année primaire, l'école des mots. Commençons على بركة الله. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا درس كيخص لا غرامير لا فراس امبيراتيف. غادي نتعرفوا على لا فراس امبيراتيف شنو كنعنيو بها وباش باش كتبدا وباش كتسالي شنو هما الخصائص ديالها وكلشي ان شاء الله غادي نعرفوه. Alors, نبداو على بركة الله. J'observe et je découvre. Le moniteur s'adresse aux enfants. لو مونيتور هو هذاك الشخص اللي كيكون مثلا في المخيمات كيكون مؤطر، تنقولوا بحال المؤطر، كيهضر مع لي زونفون. اشنو قالوا لهم؟ فينيسي لاكتيفيتي ا لور، يعني كملوا النشاط ديالكم في الوقت. هنايا لو مونيتور بارل ا كريم، يعني كيهضر غير مع كريم بوحدو، قال له رونج تي زافير، يعني جمع الادوات ديالك. وهنايا كريم بارل ا سي كاماراد، يعني كريم تيهضر مع الاصدقاء ديالو. شنو كيقول لهم؟ اورغانيزون سيت سال، يعني قال لهم نجمعوا هاد لا سال وننظموها. صافي. الوغ اول سؤال عطاو لينا كومبيان ياتيل دو فينيت. فينيت هما هادو. الوغ عندنا 3 فينيت. الوغ فينيت هي عباره على dessin illustré dans une image اللي كيكون في شي تصويره. الوغ قلت فينيت هي عباره على واحد الرسم بحال هنايا رسومات اللي تيكونوا في لي ديسان انيمي وتيكونوا في القصص. صافي. الوغ من بعد قالوا لينا باردون، ها هي غادي نقولوا 1 il y a 3 vignettes، يعني عندي 3 ديال لي فينيت. صافي. بالنسبه ل2 كي بارل دون شاكون دو سي فينيت، يعني شكون اللي كيهضر هنايا في كل رسم. الوغ بالنسبه للرسم الاول كيهضر لو مونيتور مع لي زونفون، هنايا تيهضر نيت لو مونيتور مع كريم، وهنايا كيهضر كريم مع لي كاماراد سي كاماراد. الوغ غادي نقولوا dans la première vignette c'est le moniteur qui parle aux enfants. انا تنحاول نقرب لكم الكاميرا باش يبان ونزومي لكم شويه. ها نتوما نتمنى انها تكون واضحه لكم الكتابه ديالي. Dans la première vignette c'est le moniteur qui parle aux enfants. Dans la deuxième vignette c'est le moniteur aussi qui parle mais cette fois à كريم، يعني لو مونيتور اللي تيهضر ايضا ولكن هاد المره كيهضر مع كريم. Dans la troisième vignette c'est كريم qui parle à ses camarades، يعني كريم اللي تيهضر مع الاصدقاء ديالو. فوالا هادو هما الاجوبه ديالنا ديال j'observe et je découvre. ننزلو دابا نجاوبو على je manipule et je comprends. Quelles sont les phrases dites par le moniteur؟ يعني شنو هما الجمل اللي تقالوا من طرف لو مونيتور. alors لو مونيتور قال جوج ديال لي فراز. في الاولى قال لينا finissez l'activité à l'heure، وفي la deuxième vignette قال range tes affaires فاش قالها الكريم. alors les phrases dites par le moniteur sont finissez l'activité à l'heure، range tes affaires. voilà. من بعد قالوا لينا par quel mot commencent les phrases écrites dans les bulles. شنو هما les bulles؟ هما هادو، يعني هادوك الدويرات اللي كيكون كيتكتب فيهم الكلام اللي كيتقال. صافي. قال لك شنو هما الكلمات باش كيبداو ليا هاد لي فراز. الوغ يعني شنو هما الكلمات باش تبداو ليا هاد لي فراز اللي كاينين في دوك لي بول. الوغ الاولى بدات ليا بفينيسي، هنايا عندي رونج وهنايا عندي اورغانيزون. ها هما انا كتبت لكم هنايا الجواب. Alors, les phrases écrites dans les bulles commencent par les mots. يعني الجمل اللي مكتوبين في هذوك لي بول كيبداو بالكلمات finissez، range et organisons. هنا ما نديروش غنديرو فاصله. سمحوا لي حيت كنت نسيت هاد organisons، عاد زدتها هنايا. ها نتوما par les mots finissez فاصله range وطلعت السهم هنا باش نكمل et organisons. صافي. هاد السؤال هذا فيه جوج ديال
فيه جوج ديال الاجزاء. الجزء الثاني قال لك اي بار كوا سو تيرمين تيل، يعني وباش كيتسالاو لينا هاد لي فراز. الوغ ها نتوما كيتسالاو ليا هنايا بنقطه، هنايا بنقطه، وهنايا بعلامه التعجب، يعني بوين ولا بوين ديكسكلاماسيون. الوغ ها هي elle se termine par un point et un point d'exclamation. صافي point d'exclamation هي علامه التعجب. فوالا. من بعد قالوا لينا est-ce qu'il y a un groupe nominal sujet dans ces phrases. من قبل كنا شفنا لو groupe nominal sujet شنو هو، وكنا شفنا لو groupe verbal شنو هو. لو groupe nominal sujet كما كنت شرحت لكم في دي فيديو فاتوا في الدرس ديال لو groupe nominal sujet. الا ما كنتوش فاهمين رجعوا ليه وفهموه مزيان. الوغ هو داكشي اللي كيكون قبل من لو فيرب، يعني سي لو سوجي دو لا فراز، يعني الفاعل اللي كاين في الجمله. الوغ واش هنايا كاين الفاعل؟ هنايا فينيسي لاكتيفيتي الوغ نو ما كاينش. لا فراز بدات ليا ديريكتومون بلو فيرب، هنايا عاوتاني بدات ليا بلو فيرب، اي هنايا لا ميم شوز. دونك غادي نقولوا لهم نو. سولونا قالوا لنا واش كاين جروب نومينال سوجي، غادي نقولوا لهم نو زعما ما كاينش. 4 est-ce que ces phrases sont déclaratives et pourquoi. اشنا هي une phrase déclarative؟ هي phrase c'est la phrase où on déclare une information، يعني الجمله اللي كنعطيو فيها معلومه. مثلا تنقول لك je mange la pomme، هذه une phrase déclarative، يعني انا كناكل التفاحه. صافي. لو بروفيسور اكسبليك لو كور، يعني الاستاذ كيشرح الدرس، هذه اون فراز ديكلاراتيف، حيت كنعطيك فيها واحد المعلومه. اما هنايا ما تنعطيوش معلومات، هنايا كنعطيو اوامر. فاش كيجي لو مونيتور وتيهضروا على لي زونفون تيقول لهم فينيسي لاكتيفيتي الوغ، يعني ساليو لاكتيفيتي ديالكم في الوقت، يعني تعطيهم امر. هنايا فاش قال غونج تي زافير الكريم، يعني كيعطيه امر باش يجمع ادواته. صافي. وهنايا كريم فاش هضر مع لي كامارات ديالو قال لهم اورغانيزون سيت سال، يعني راه تيعطي امر، يعني كيامروا راسهم باش انهم يديروا ديك الحاجه. اورغانيزون سيت سال يعني كاملين غادي خصنا ننظموا هاد لا سال ديالنا. دونك هاد لي فراز راهم ماشي ديكلاراتيف. بوركوا؟ حيت هما ils ne déclarent pas une information، يعني ما تيعطيوش في معلومه، كيعطيو امر. الوغ ها نتوما نقولوا ces phrases ne sont pas déclaratives parce qu'elles ne déclarent pas une information. Question numéro 5. Réécris la phrase dite par Karim en commençant par nous. يعني la phrase اللي قال كريم نعاودو نكتبوها en commençant par nous، يعني ونبداوها بنو. فين هي لا فراز اللي قال كريم؟ ها هي organisons cette salle. alors الا بغيت نبداها بنو غادي نقول nous organisons cette salle. pardon. alors ها هي nous organisons cette salle، يعني ما غيتبدل والو، غادي نزيد غير هذيك نو. قال لك que remarques-tu، يعني ماذا تلاحظ. الوغ شنو كنلاحظوا؟ على ان لا فراز في الاخر ما غتبقاش تسالى بهاد البوين ديكسكلاماسيون، غادي نديرو بلاصتها بوين. دونك je remarque que la phrase se termine par un point. حيت فاش غادي نقول nous organisons cette salle راه ما بقاش امر، راه ولات اون فراز ديكلاراتيف، يعني ولات جمله عاديه اللي كنعطيو فيها معلومه. دونك ما غاديش ندير ديك بوين ديكسكلاماسيون، غادي ندير غير بوين وصافي. فوالا. alors 6. comment t'appelle-t-on alors le type de phrase écrite dans les bulles. يعني من بعد هاد الاسئله كاملين سولونا اشنو تنسميو هاد لي فراز اللي هما كاينين في هاد لي بول. هاد يعني لي فراز اللي فيهم الامر، اللي كان نامروا شي حد يدير شي حاجه واللي كيبداو لينا بلو فيرب ديريكتومون، هادو كيتسماو دي فراز امبيراتيف. صافي. راه هي نيت مكتوبه في العنوان ديال الدرس. alors les phrases écrites dans les bulles sont impératives. فوالا هذا هو العنوان، هذا هو الجواب. باردون. مزيان. غنمشيو دابا نقراو جو روتيان ونفهموها.
باش نجاوبوا على لي كيستيون ديالنا ان شاء الله. جو روتيان لا فراز امبيراتيف، يعني الجمله الامريه، يعني الجمله اللي كنعطيو فيها امر، peut exprimer un ordre, un souhait ou un conseil. عقلوا، un ordre هو الامر، un souhait هو شي حاجه كنتمناها صافي، و ان كونساي، ان كونساي هي نصيحه. حتى فاش كنكون باغي نعطي شي نصيحه لشي واحد كنبدا ديريكتومون بلو فيرب. الو غادي نخليهم ليكم مكتوبين بالعربيه في الشاشه. Elle se termine par un point، يعني كتسالى بنقطه، ou ou un point d'exclamation او لا علامه التعجب. Le verbe de la phrase impérative est à l'impératif. يعني كاين واحد لو طون سميتو لامبيراتيف اللي نصرفوا فيه نيت لي فراز ديال لي فراز امبيراتيف، يعني لي فيرب اللي كاينين في لي فراز امبيراتيف. يعني دابا هاد فينيسي وهاد رونج وهاد اورغانيزون مصرفين لينا على لامبيراتيف، كيما شفنا قبل شفنا لو بريزون ياك، لو بريزون دو لانديكاتيف. ودابا هذا لامبيراتيف، يعني حتى هو زمان بحال الازمنه الاخرى. Alors, le sujet de cette phrase n'apparaît pas. يعني le sujet ديال la phrase كاع ما كاين. Ça veut dire ما تنقولش هنايا vous finissez l'activité. non تنجينيش نقول finissez. يعني ما تنذكرش لي برونون بيرسونيل سوجي، الضمائر او لا الفاعل ما تنذكروش كاع صافي. يعني هذه هي n'apparaît pas، يعني ما كاينش، ما حاضرش le sujet. Il est sous-entendu par sa conjugaison، يعني هو مخبع ما كاينش ما تيبانش. الوغ هنايا في لامبيراتيف كنكون كنصرف في لا دوزيام بيرسون دو سينغولير اللي هي tu، و لا بروميير اي لا دوزيام بيرسون دو بلوريال هي nous et vous. وهذا الشيء كنفهموه منطقيا، يعني ما يمكن ليش نصرف في جو. انا مثلا امرش راسي او نعطي نصيحه لراسي صافي، يعني ما يمكنش نقول جو رونج لي زافير. يعني انا مثلا جو رونج لي زافير يعني انا تنجمع الادوات، يعني ما يمكنش نردها جمله امريه فراز امبيراتيف، حيت ما يمكن ليش نعطي الامر لراسي. كذلك ما يمكن ليش نعطي الامر لشي واحد غائب، داكشي علاش ما كنديرش هنايا il ولا ال، وحتى il avec s et elle avec s صافي. دونك كنصرف غير مع tu ومع nous ومع vous. La deuxième personne du singulier, la première et la deuxième personne du pluriel. Voilà, passons maintenant aux exercices. Je m'entraîne. 1. Colorie les phrases impératives، يعني غلونوا les phrases اللي هما impératives. نبدا نقراهم كاملين ونشرحهم ليكم، وديك الساعه نشوفوا فين هما الجمل الامريه وفين هما اللي لا. Les enfants sont dans le parc de jeux، يعني الاطفال يتواجدون في النادي ديال الالعاب، لو بارك دو جو. نقطه. هذه اون فراز ديكلاراتيف، هذه جمله عاديه كنعطي فيها معلومه صافي، يعني ما كندير فيها لا امر لا والو. بي dessine ton jouet préféré، يعني ارسم اللعبه ديالك المفضله، رسم اللعبه ديالك المفضله. هذه سي اون فراز امبيراتيف صافي، جمله امريه، حيت كنامرك باش ترسم اللعبه ديالك المفضله. سي كي سون تي لوازير، يعني شنو هي الهوايات ديالك. هذه كنطرح سؤال، هذا راه كنطرح سؤال كتسالى ليا بعلامات استفهام، اذا ما غاديش نلونها. دي jouons ensemble، يعني نلعبوا كاملين ولا مجموعين. هذه اون فراز امبيراتيف، يعني تنامروا راسنا باش نمشيو نلعبوا، ولا ماشي تنامروا هنا اون اكسبريم ان سوي، يعني حنايا باغيين اننا نلعبوا. jouons ensemble il se termine par un point d'exclamation. nager attentivement، يعني عوموا غير بشويه صافي. nager
دونك هذه اون فراز امبيراتيف حيت كنعطي فيها امر. aimes-tu aller au cinéma؟ aimes-tu aller au cinéma؟ يعني واش بغيتي تمشي للسينما؟ دونك هذه اون فراز انتروغاتيف حيت كنسول فيها هذه اون بوز اون كيستيون. صافي. دونك ما غاديش الاولى، دونك غنلون بي وغنلون دي ونلون او. 2. Transforme les phrases déclaratives en phrases impératives. يعني عطاوني هنايا 4 ديال الجمل A B C et D وقال لك نرجعوهم impérative ياك. هما sont déclarative يعني جمل عادية on déclare une information، نرجعوهم جمل أمرية. عطاوني هنايا exemple. Nous choisissons les jeux de sport يعني نحن نختار الألعاب الرياضة. إلا بغينا نردوها جملة أمرية غنحيدو الهانو tout simplement. Choisissons les jeux de sport. صافي. Alors 2. Tu lances le dé. شنو غادي تولي ليا؟ lance le dé. نحيد ديك tu ياك وغندير lance le dé. غير هو attention ما غاديش نخلي او اس، غادي نخليها غير او. صافي. الاو هي terminaison ديال دوزيام بيرسون دو سينغولي اللي هي تو. لي فيرب ديال بروميير جروب كيعطيو الترمينيزون ديالهم في الامبيراتيف هما او او ان اس او زد. صافي. دونك غير او غنحيد ديك الاس ونحيد تو. بي vous finissez le match. دونك شنو غادي تولي ليا؟ غنحيد فو غتولي ليا finissez le match. finissez le match. من بعد nous jouons aux billes. نحيد نو غتولي تبقى ليا jouons aux billes ياك. اخر جمله vous choisissez des livres. غنحيد فو غتبقى ليا choisissez des livres يعني سهله بزاف. صافي. فوالا. نمشيو دابا الجو ميفالو. entoure les phrases impératives يعني غندوروا على لي فراز اللي هما impérative. donne-moi tes billes يعني اعطيني لي بي. هذه une phrase impérative يعني تنطلب منك انك تعطيني لي بي. B les filles sautent à la corde يعني البنات كينقزوا على الحبل. صافي. دونك هذه une phrase déclarative. هذه مثلا ماشي ما كنعطيش شي امر اولا نصيحه اولا ان سوي. سي ياسين جو او زيشيك. حتى هذه نفس الشيء بحالها بحال لي في صوت ا لا كورد يعني اون ديكلار كيلكو شوز. فوالا. الوغ دي شونجون نو بلاص يعني نبدلو البلاصه ديالنا. هذه كتبدا ليا فيرب دونك غادي ندور عليها. هذه اون فراز امبيراتيف. بقاو ليا جوج. فينيسي لا بارتي دو جو. هذه حتى هي اون فراز امبيراتيف. La musique est un bon loisir. هذه une phrase déclarative دونك ما غاديش ندور عليها. فوالا. عندي اخر تمرين هو forme des phrases impératives avec يعني قالوا لنا نديرو des phrases impératives من هاد الكلمات. la ligne d'arrivée franchissez. alors غادي نبدا بلو فيرب franchissez la ligne d'arrivée يعني نعبروا الخط ديال الوصول. صافي. فرانشي هذا سي لو فيرب فرانشي. دونك هي فرانشيسي لا ليني داريفي. فوالا. نتمنى تكون واضحه لكم دابا. انا زوميت لكم على لي فراز. فوالا. عندنا تاني جملة سيت écoute chanson. بيان سور غنبداو بإيكوت سيت شانسون يعني سمع هاد الأغنية. الوغ écoute cette chanson. صافي. هنايا عندي tranquillement jouons. دونك jouons tranquillement يعني نلعبو tranquille. هيا دونك jouons tranquillement. وآخر جملة cinéma allons au يعني allons au cinéma يعني نمشيو للسينما. allons au cinéma.
فوالا مي شيغ زيليف لو كور ديال هاد النهار كيتسالى حد هنايا. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا مزيان معايا الدرس ديال اليوم. كيف ما العاده الا عجبتكم طريقتي في الشرح ما تنساوش انكم تخليو ليا لايك، هكذا كتزيدوا تشجعوني. وشكرا بزاف على التعاليق ديالكم الزوينه اللي كتخليو ليا دائما، وطلباتكم على راسي وعيني. مازال غادي ندير ان شاء الله جميع الصفحات، وغنكمل هذا الكتاب والكتب الاخرى منهم لو فرونسي براتيك اللي دائما تسولوا عليه. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان معايا. نضرب لكم موعد ان شاء الله للفيديو الجاي مع صفحات جديده ودروس جديده باذن الله. au revoir mes chers élèves.